حتى من المهبول نتاع نكاز، دين ربي حسب الشعب هذا بوغنجه. جايب لكم قران، وانا والله هاو اللي يقول على القران زعما ويقول الحق. يا حسرة ال bandit قالوا له حلف، قالوا جاك الفرج. تحلف تاع القران، حلفوا عليه قبلك من بومدين البوتفليقه، de Gaulle حلف عليه، جاتك انت في هذه. يعني مازال حتى من الجايح، نعم اسمح لي حميده، حتى من مهبهلول نتاع la banlieue نتاع فرنسا جاي يتمسخر بالشعب نتاع الجزائر. Voilà c'est grave، très grave. هز القران، هاتوا لي القران نحلف. تحلف على واه؟ البارح ثاني كنت تحلف في فرنسا على la Bible وتقول لهم انا français اكثر من شارل دوغول. حاب نولي رئيس في فرنسا وحبيت تولي maire في فرنسا. Les vidéos sont là يا جماعة. عباكم قاعد نشوف في واحد الرخص، واحد الدل، واحد الخماج في déjà في هادو اللي يسميو روحهم سياسيين à dégueuler. ريحه الرجالة ما فيهمش، c'est vraiment mesquin. يعني ويقول لك عباكم بلي نهار نحبس ال politique نحبس الشراب، اقسم بالله نحبس الشراب. نهار j'arrête la politique j'arrête de boire parce que sinon impossible، impossible. Oui احمد، حميده تفضل parce que les appels كثروا déjà. والله العظيم غير اليوم قلتها لواحد هنايا، قال لي علاش ما الشراب هذايا، قلت له والله العظيم لو كان ما يديرش politique غير لو كان اليوم يحبس، والله العظيم انا قلتها خويا. وعندك الحق، عندك الحق. Bah oui parce que علاه تشوف واحد كيما بهلول كيما هذا وتسمع حمار DZ وشعب يتبع فيه، وتسمع البهيم تاع زيطوط الحركي le terroriste وصحابو، c'est normal تشرب. تشوف الشعب نتاعك رايح للهاويه، c'est normal تشرب. ماشي تشرب ديرهم بكل. Bon je prends les appels. جماعة شوفوا، انا j'ai décidé درك والله العظيم بلا شي فرانات، نقادر الناس اللي تتبع فينا c'est sûr، بصح بلا شي فرانات. ما يقدر الناس bien sûr. احمد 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 bien sûr نقادر الناس. قلت لكم الصباح نحكي مع سي احمد بوعكاز، قلت له والله كنا هاد ما عنديش اسم ليهم، هادو اللي حاكمين الجزائر حاليا، قلت له كون يديروا حاجة مليحة والله العظيم je serai le premier اللي نقولها. الله غالب ما داروا حتى حاجة مليحة، كلش خماج، كلش ضد الشعب، كلش ضد الجزائريين. كي هما كي السياسيين تاعهم تاع 14 دينار في الشهر كيف كيف، c'est la même chose. Donc vraiment bon allez on y va. المهم يا جماعة اللي قادر يشري tomate concentrée يشري يخبيها في دارو. Attends y a des appels. Oui احمد تفضل. Faut que الشعب يسمع parce que y a 2 mois الا ما شفاوش ils vont retourner sur nos vidéos. قلت لهم كاين ناس de plus en plus اللي يطلبوا في الطريق هما ولادهم. Aujourd'hui on est arrivé pire Lies. عندي des amis qui m'ont dit que quand ils vont chercher de l'argent en bon contact, il y a une file de gens bien habillés, لابسين مليح، ماشي c'est pas des pauvres، لابسين مليح ومساكين يقول لك اعطي لي سلكني باه نخلص الكرا ولا سلكني باه ناكل. De plus en plus. كي قلت لكم il y a 2 mois, faites attention, ça n'arrive pas qu'aux autres. Malheureusement ما سمعتوش. او ça commence à arriver à des couches moyennes. Plus que moyennes. راحت la couche moyenne monsieur le président, tout à fait, mais c'est affreux. نقول لكم حاجة يا جماعة اللي ماشي تغيظك en fait. المواطنين les citoyens تاع الصح ولاد الفاميليا اللي ما يعرفوش يسرقوا، مامش صدامين، مامش هجامين، مامش des escrocs، ولاو يطلبوا مساكن. Oui bravo c'est juste. ولاو يطلبوا، c'est grave. كي يعود الانسان الشهار ولد الفاميليا ما يقدرش يكمل الشهر، ما يقدرش يكمل 15 يوم ويحطوا له فمو في الحيط. Bon ما خلينا نروحوا لحوايج اخرين parce que ça c'est très délicat. حاجة حبيت نقولها برك، j'ai fait un comparatif، درت مقارنة et pourtant الجزائر تهلكت هذاك الوقت بين l'époque politique اللي كان فيها مهري. ايت حمد، même لويزا حنون، même سعدي à l'époque، fin des années 80، début des années 90، quand même il y avait une classe politique. Mais maintenant، والله العظيم، شوفوا، حق من سماه محمد ماشي كرنفال في دشرة، pire encore، pire encore. واحد هز القران ويحلف، واحد بزاق طاير في السماء ويكذب، واحد لا حول ولا قوه، لا même pas ربي، حاشاه، c'est des escrocs، c'est tout.